قال لك هذا واحد كيدوز في ال permis، قال لك دوز 5 المرات وهو كيدوز في ال permis ما نجحش، وهذيك هي السادة، وهذيك السادة لصقت فيها، خاصو يعاود كلشي من الاول. غادا تطلع عليه غاليه، وطلع l'ingénieur حداه هو يقول لي الله يرحم لك الوالدين، وشاف داك مول l'auto-école تا هو قال لهم الله يرحم لكم الوالدين الا ما تعاونوا معايا، وانا ما عنديش، وانا الا سقط دابا غادي نعاود ال permis من الاول. هو داك l'ingénieur بقى فيه، هو يغمز مول l'auto-école، قال لي صافي غنتعاونوا معاه في سبيل الله. هو يقول لي، قول لي يا شريف، غادي السايق وتا توصل لواحد العقبة مهود، هبطه هبطه هابط، قال لي جيتي تبرك على ال frein، ال frein ما كيشدش، على اليمين كاين عرس، على اليسار واقف واحد بوحدو، فين دي طوموبيلتك؟ جيت العرس ولا جيت لواحد؟ قال لي لا ندي جيت لواحد، الله ما يموت واحد وما يموتوش بزاف ديال. قال لي نوض على سلامتك، صافي راك نجحت. ايوا مشى اخوينا. واحد النهار داك l'ingénieur بان كيقرا في ال journal، هو تيقرا حادثة سير مريعة، فلان بن فلان، هذاك السيد اللي عطاوه ال permis، هابط في هبطة، ال frein مشى ليه وضرب، مشى لجهة العرس، الخزانة ديال العرس، قتل مع شي 35. هو اللي قال المسخوط دارها، هو يمشي يبقى يقلب عليه يقلب عليه يقلب عليه تلقاه. قال لي اجي لهنا، ديك النهار اش قلتي لي ملي قلت لك هابط في هابطه، كاين عرس، كاين عا واحد بوحدو، اش درتي؟ قال لي مشيت لجهة السيد بوحدو. قال لي هو، قال لي هرب لي مشى لجهة العرس. قال لي ورا الكرام كلشي.